تدري من اخطر واحد بهاي النسخ؟ اخطر شيء بالدنيا هو الطيب اذا قرر يتنازل عن طيبته ويدوس عليك، لان اذا داس عليك راح يوقعك بضربه مستحيل تقوم منها. وصدق يقولون دائما كلها تدعي انه انا طيب، احنا طيبين، هي طيبة زينة. الطيبة خطره، الطيبة الزايدة خطره، يراد شوية بيك خيط شر. ليش؟ الطيب اذا قرر يحطك براسه وتوصله لمرحلة انه هاي الطيبة ما جاي تفيد ويا هيك، العلاج هو الشر، فهو اصلا صار انسان طيب ورا ما كبت شعور الشر اللي بداخله وشعور العنف. فاكو مخزون بايت من البارحة، وقلت البارحة هذا من راح يفتح الباب ويطلعه، هاي ضربته مو مثل اصلا هو متعود يمارس الشر يا كرار. طيب اذا قرر، يعني اني مسالم، بس اذا فعلك قبيح وياي يصير اسوأ كوابيسك ورد بقبح، انتقم ببطأ طريق، ادرس عدو هواي واحلل ضعفه وين واجمعه واطرح. دير بالك من الطيب اذا حطك براسه، صدقني اكو تلقى بحياتك انسان مسالم الضربة مرة ما يرد، تأذيه بحكاية ما يرد عليك، تجرح مشاعره ما يجاوبك، دير بالك منه. هذا اذا صحالك طلع جانبه الثاني تقول لنفسك وداعا وداعا.